السلام عليكم. في اطار تمغربيت كاين واحد الحاجة زوينة فينا كمغاربه كاملين، اعتقد مختلف المناطق ومختلف القبائل ومختلف القرى والمدن. ملي كنمشيو نضيفو عند شي حد كنديو شي حاجة في يدينا، ملي كنكونوا خارجين كنجيبو شي حاجة في يدينا. يعني كتدخل معاك شي حاجة في يديك وكتخرج معاك شي حاجة ضروري، والا شي حاجة ماشي هي هذيك. الا مشيتي طويل غادي تخرج طويل، واذا مشيتي بكيكه غادي تخرج بشي نوع نتاع الحلويات. ديتي اللوز ولا acajou ولا غادي تخرج بالزميطه ولا ايوزان ولا شي حاجة. يعني المهم مشيتي من المدينة للباديه ديتي معاك اللحم مثلا باش تقصرو كذا وكذا، ملي كتجي راجع الغد ليه كيعطيوك دجاجه بلديه، كيعطيوك جوج فرارج، كيعطيوك بيض بلدي، كيعطيوك خبز بلدي. يعني داكشي le geste اللي درتيه انت يعاد، ولكن من العيب جدا ومن العار انك داكشي اللي ديتيه ترجع بحالو. يعني ديتي خبز وترجع خبز، ديتي كيكة ترجع كيكة، sauf si الا كان شي تميز، sauf si الا كان داكشي اللي غادي يرجع مبدل على داك الحاجة الاخرى. مثلا يمكن خبز ديال تاع القمح ولا تاع الزراع ولا je sais pas moi شي حرشه تاع الذرة ولا المهم شي حاجة مبدله على داكشي اللي ديتي انت. هادشي ما كاينش فقط في هاد التدبير نتاع العلاقات الاجتماعية بهذا الشكل الجميل اللي عنده بطبيعة الحال اسباب اجتماعية، عنده اسباب حتى اقتصادية، من بعد يمكن نزيدو نناقشوه مزيان. ولكن هذا الشيء راه كاين حتى في التواصل بيناتنا، حتى في التواصل بيناتنا كاين مثلا مغربي زوين.